نفقد بشر وراح نفقد ثقافة. الشبايش. وأخيرا على أرض سهلية مسطحة نشأ أسلوب حياة فريد من نوعه. It's the cradle of civilization. مساحات شاسعة كونت أكبر المسطحات المائية في جنوب غرب آسيا، واللي كانت نتيجة فيضان نهري دجلة والفرات بالقرب من الحدود العراقية الإيرانية. Outlined by the Tigris and Euphrates, the likely birthplace of agriculture, the written word, and the wheel. تحدها مدن البصرة، الناصرية والعمارة، وتمتد حتى أجزاء من إيران. وصلنا إلى واحدة من أندر وأجمل المسطحات المائية على مستوى العالم، واللي هي تمثل بقايا الحضارة السومرية بكافة تفاصيلها وأسلوب الحياة. تعرف اليوم بالأهوار، واللي كانت وما زالت موطنا لما يعرف بعرب الأهوار، وهي أقوام ترجع أصولها لحضارات أور، سومر وبابل، واللي زحفت إلى هذه المستنقعات قبل 5000 سنة للاختباء ولاتخاذها كقواعد عسكرية لشن هجمات ضد الغزاة الآشوريين. هذه الأقوام طورت ثقافة مرتبطة بالكامل ببيئتهم. أسلوب حياتهم بالكامل يعتمد على القصب، الجاموس والمياه. To me as a foreigner, I think of desert when I think of Iraq. And so when I hear about a beautiful marshland with water buffalo, all these reeds and everything like that, I thought, is this surely in Iraq? Maybe it's in a different country. ولكن The level water before 1 year 2 meters. 2 meters? Yeah. That's about 6 feet high. وعلى مر العصور تعرضت هذه البيئة وسكانها لمحاولات كثيرة كادت تتسبب باندثار أسلوب حياة استمر لآلاف السنوات. This used to be a lake. وأولى هذه المحاولات كانت في القرن العشرين ببناء السدود على طول نهري دجلة والفرات. Upstream, as far as Turkey and Syria, there are more than 30 dams diverting water. There's a serious drought right now. From what I saw, the levels of water were much lower than what I'd seen in the pictures. The dam that had been built causing a lot less water to be in here. And so for me, I see the people trying to make a living. So if the water levels are so low, I'd imagine it's going to be extremely difficult for these people to be able to make the living the way they used to. They actually start leaving their places. ومع اكتشاف النفط في بداية الخمسينيات فقد تسبب بتجفيف حوالي 5 إلى 10% من إجمالي مساحة الأهوار. And oil has been discovered here. Exploration will surely follow. وبعدها بسنوات قليلة Saddam turned Eden into hell. مرت الأهوار بأسوأ فترة في تاريخها بعمليات ممنهجة وهمجية لتصفية الأهوار عمداً بإنشاء سدود ترابية لتغيير مجرى الأنهر. And then Saddam Hussein decided they posed a threat and ordered his engineers to build what he named the mother of all battles canal. بالتسعين سدوا الماء الفرات، خلوا بسده الآن موجودة، وسده بهالصفحة هاي مالت الفرات العرض مالها كيلو، وما يطلع الماء إلا أي منفذ للأهوار، خلوه بس بالفرات. الفرات مفتوح قبل للبحر، خلال 91 92 قعدت قاع، جففوا الأهوار بالكامل منا للعمارة، جففها النظام السابق. وقتل وتهجير 250 ألف من ساكنيها للتخلص من معارضين النظام السابق الذين اتخذوا الأهوار كمخابئ لهم، الأمر الذي سببه محوا لثقافة كاملة وكارثة إنسانية وبيئية هي الأسوأ في القرن العشرين. The death of this landscape is no accident. It was murder. Villages with humble homes and bigger arched bamboo meeting halls called mudifs. احنا حاليا بالجزء المدني لمدينة الشبايش، وبالتحديد بأحد مضايف القصب، واللي يشبه بتصميمه بيوت سكان الأهوار القصبية. في أهوار جنوب العراق ينمو نوع من القصب العملاق يرتفع إلى 5 أمتار أو أكثر، يشده السكان إلى بعضه ويستعملونه بديلاً جيداً عن الأعمدة، وما زال عرب الأهوار يستخدمونه منذ 5000 سنة كإطار للمباني.
بما أنه إحنا اليوم نغطي حياة الأهوار، إذا أكلمكم عن هذا الشماغ اللي كل إحنا نعرف أنه مشتهر موجود بجنوب العراق، لكن تدرون أنه هذا الشماغ عمره أكثر من 4000 سنة، واللي ارتداء غوديا ملك لقش. وهاي الرموز اللي تشوفوها استوحوها السومريين من حياتهم اليومية. يعني هاي الشبكة كانت تمثل الأشباك الصيد اللي يستخدموها، وإلها دلالة أنه وفرة وخير. أما هاي الأمواج كثرت المسطحات المائية سابقا والأنهر. أما ذين الخطوط الثلاثة يعتقد أنه تمثل نهري دجلة والفرات والزاب الأعلى. وكلمة شماغ أصلا هي سومرية لأن متكونة من مقطعين، إش ماغ ومعناها غطاء الرأس. وصلنا إلى متحف الأهوار العراقي. هذا المتحف المبني بالكامل من القصب، واللي يحتوي على الكثير من رموز تمثل تاريخ السومري. شايفين هاي التماثيل المصنوعة من الطين؟ كانت اللعبة الوحيدة للأطفال قبل 7000 سنة، ويمكن هاي تعتبر أقدم الألعاب بالتاريخ. كان الأطفال يقلدون الرموز الموجودة عندهم، يحولوها إلى تماثيل، يعني مثلا جاموس، القوارب، أدوات الطبخ. العجيب أنه هذه اللعبة ما زالت موجودة بين الأطفال اللي عايشين بالأهوار. أكبر مكان يتجمع به صيادي الأسماك اللي هم يعتبرون سكان الأهوار، يبيعون السمك هنا للتجار. وهذا المكان عادة يكون ممتلي بالتجار والصيادين، ولكن بسبب شحة المياه بالفترات السابقة أكيد راح تقل الأسماك، وبالتالي يقل نشاط بيع السمك. احنا حاليا بالجزء المتمدن من قضاء تشبايش، لأنه تشبايش بقسمين، الأهوار والمدينة. حتى نصور لكم المصموطة اللي هي مؤكدة أكلة سومرية متوارثة. سمك ويجفف من 5 أيام إلى 10 أيام حسب المدة إلى شهر، بعدين يتملح، بعدها ممكن ينطبخ. الغريب بالمصموطة إنه ريحتها نفاذة جدا، والأغرب إنه أكثر الناس ما تحبها، فما أعرف ليش ما زالت هاي الأكلة لها سمعة ومشهورة. القيمر والجبن العراقي من منشأها الأصلي الأهوار، المكان اللي يعتبر البيئة الطبيعية للجواميس، ومنها طلع أقدم المأكولات القيمر المعروف جدا. شايفين هذا النصب الجميل المقام بداية مدخل الأهوار، اللي مقتبس من نصب الشهيد الموجود في بغداد، وأقيم حتى يستذكرون شهداء الأهوار اللي وقعوا أيام الثورة الشعبانية سنة 91 وغيرها من الأحداث، وغيرهم من الشهداء اللي وقعوا من سكنة الأهوار. الساعة 9:30 بالليل والجو جدا بارد، متوجهين إلى غور الحمار حتى نبات ببيت من القصب ونعيش التجربة بالكامل باستخدام الشختور أو المشحوف. دخلنا إلى عمق الأهوار لما يقارب الساعة وفي ظلام حالك، حتى وصلنا لمكان لا يصله السياح بالعادة، مكان ما زال محتفظ بأسلوب الحياة التقليدية لسكان الأهوار. وصلنا بالسلامة إلى أحد الشبايش اللي هي مفردها شبيشة، مسكن سكان الأهوار، وراح نقضي الليلة هنا، وإن شاء الله راح نكمل تصوير من الفجر حتى نصور ونوثق يوميات أهالي الأهوار. Marsh Arabs, most of them were called the Madan. They traced their roots back 5,000 years to the Sumerians. الناس اللي معزولين عن حياة المدينة لدرجة أنهم محافظين على نفس الثقافة ونفس طريقة الحياة البدائية المتوارثة عن أجدادهم. هي منطقة معزولة ما تأثرت بشيء، النمط مال حياتهم اليومي كلش بسيط وكلش حلو. وللأسف بدأوا يستخدمون هاي اللفظة أو هذا المصطلح بشكل سيء، أنه أنت تستخدمه على مود تهين شخص، بينما هو أبداً مو يهم هذا الموضوع. جاموس كان مقدس عند الحضارة السومرية، لأن كل حياته هي داير مداير هاي البيئة. جينا يم أحد أشهر الشخصيات الأهوارية الحجية فطيم، أكيد هواي منكم يعرفوها، حتى ناكل المسقوف بأجمل طريقة وبأجمل مكان على الطريقة الأهوارية. بما أنه نتكلم عن الأهوار بهذا الفيديو، أريد أعرفكم على شاب من أهل الناصرية برمج
لعبة بطريقة السبيد رانر ولكن بيئة الأهوار. محمد الحميد، أطور برمجيات وبالتحديد هو مجال تطوير برمجيات الألعاب. طموحي أنه أجسد البيئة العراقية والتراث العراقي في أعمال على المنصات المتاحة. الغرض منه هو التقرب لفئة الجيمرز بالتحديد الأطفال لترسيخ مفهوم الحضارة والتراث العراقي بالتحديد، إن كان من بيئة أهوار أو إن كان من تراث حضاري وتراث أثري في أذهانهم. The land of civilizations past has a future again.